السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنعمل المخ البانيه. المخ هنعمله بطريقة سهلة خالص وبسيطة وما فيهوش اي حاجة، بس كام خطوة كده ويطلع معاكي احلى مخ بانيه. معايا هنا بصلة مقطعة 4/4، معايا 2 بيضة، نص كوباية لبن، 3 معالق خل كبيرة عشان تشيل الزفارة، ومعايا 2 فص توم وورق لوري وحبهان وفلفل اسود صحيح و2 فص مستكة. معايا البهارات اللي هملح بيها المخ: فلفل اسود وملح ورق لوري وحبهان مطحونين وجوز الطيب وكمون وتوم بودر. وطبعا معايا بقسماط كوبايتين و2 معلقه دقيق كبيره وشرايح طبعا من الليمون. اهم حاجه ان المخ ما يقعدش كتير على النار، بيقعد حوالي 4 دقايق بعد الغليان. كده انا بوضب الحاجه اللي هنزل بيها على الميه السخنه، لاني حاطه ميه بتغلي على البوتاجاز، وهبتدي انزل بالمخ وشرايح الليمون على الميه المغليه، وهنزل بالحاجات اللي انا قلت لكم عليها: الاتنين فص توم والورق اللوري والبصله والفلفل الاسود الصحيح والحبهان. ليه بحطه صحيح؟ علشان ما يسودش معايا المخ. وطبعا نزلت ب3 معالق الخل علشان يضيع معايا اي زفاره، وكمان بيفتح الميه بتاعتها. بوريكم هو بيغلي ازاي. البقبقه دي للمخ انا مش عايزاها. اول ما بقبق كده هوطي على البوتاجاز خالص يستوي ال4 دقايق دول وهو مش بيبقبق معايا. ليه المخ مش عايزاه يتنطط في الميه؟ علشان ما يتفرتكش مني. طبعا بعد ما وطيت حضرت ميه ساقعه من التلاجة وفيها تلج. ليه؟ علشان هنزل فيه المخ علشان امنع بقيه التسويه بتاعته، يعني هوقف التسويه بتاعه المخ علشان ما يتهرش مني. انا عايزه المخ هنا بس يمسك نفسه علشان اعرف اقطعه واحطه في التتبيله بتاعته، وفي البقسماط يبقى ماسك نفسه شويه نوعا ما عشان ما يتهرش مني. برضو كده هسيبه في المية بتاعة التلج ديت حوالي برضو 3 دقايق على بال ما احضر البقسماط، وحطيت عليه المعلقتين الدقيق الكبار، وهبهر البقسماط دوت شوية ملح وفلفل اسود. دلوقتي هعمل التوبينج بتاع المخ. بنزل بالاتنين بيضة. انا حاطه هنا 2 بيضة بلدي، ممكن تحطي البيضة الحمراء بيضة واحدة بس، انا هنا عشان صغيرة فحطيت 2. ونزلت بنص كوباية اللبن، وطبعا هنزل عليها بالبهارات اللي انا قلت لكم عليها، اللي هي الفلفل الاسود، الملح، الورق اللوري المطحون، وجوز الطيب والكمون والثوم البودر. كل ده بيدي تطعيمه حلوه للمخ. كده خلصوا معايا وهسيبهم على جنب، وهبتدي اطلع المخ من الميه اللي هي التلج. طبعا قعدوا حوالي 3 دقايق، ما تكتريش عن كده. وطبعا صفيه كويس من الميه اللي هي التلج ديت، وابتدي طبعا قطعي المخ بتاعتك اي تقطيعه تعجبك. في بيقطعوه رفيع، لكن انا بحب اقطعه تخين. ليه؟ علشان استمتع بالمخ. اصل الاكل ده مزاج. في بيحبوه رفيع ويعني مش بياكلوه قوي، لكن انا عشان اكيله وبحبه فبحب اقطعه تخين علشان استمتع بالمخ. طبعا المخ هنا لو في اي قطعه، اي عرق، اي حته مش عاجباكي تشيليها وتنضفيه، مفيش اي مشكله. الحته اللي مش عاجباكي شيليها وارميها. زي في عروق كده بتبقى عاليه شويه شيليها. هنا عندي فص المخ هبتدي اقطعه. هنا هقسمه على نصين. وطبعا انتوا شايفين المخ من فوق فيه اللي هي قطعه النخاع، بتبقى حلوه قوي برضو. فبقطع انا المخ زي ما قايله لكم، بحب اقطعه تخين. طبعا ده النخاع اللي بقول لكم عليه، عادي بحمره زي المخ بالظبط. اوعوا ترموه لانه طعمه حلو جدا. طبعا بقطعه زي ما قايله لكم تخين. كل واحد على حسب تقطيعته. قطعي بانيه، قطعيه بالعرض، في بيقطعوا بالعرض، في بيقطعوا بالطول، اللي يعجبك. دي تقطيعتك انتي ومزاجك انتي وانتي اللي هتاكلي. اولا هتسالوني ليه ما حطيتش ليمون في الاول التتبيله بتاعته؟ علشان ما غيرش طعمه. انا مش بحب حاجه تتغير طعمها. كتر التوابل ده، لو تشوفوا كمان التوابل اللي انا حطاها من كل حاجه، يعني ربع على حرف المعلقه كده توابل بسيطه علشان ما تغيرليش طعم المخ. اللي هو حطاهم في البيض واللبن، حتى توابل بسيطه خالص علشان ما يغيرش الطعم. كده قطعت انا المخ. والليمون زي ما قايله لك، بس اعصريه في الاخر وانتي بتاكلي واستمتعي بيه. وجربي الطريقه دي، سهله خالص وبسيطه وما تعقديش الدنيا، والمخ بسيط خالص. طبعا هتقولي لي شكله ما استواش، بس انا هقولك ان هو هيكمل سواه في الزيت. هجيب هنا التتبيله اللي انا عملتها: البقسماط على الدقيق متبل بشويه ملح وفلفل اسود بساط خالص، وهجيب تتبيله اللبن والبيض والتوابل البسيطه هننزل فيها
بالمخ، وهنزل بعد كده على البقسماط على طول. ايد بتحط هنا والايد التانية بتحط في البقسماط، وهبتدي اسيبه في الفريزر. يا جماعة لازم اسيبه نص ساعة. ليه نص ساعة؟ علشان يعني ما يتهرش مني، الاقي البقسماط وقع، لا ابقى واثقة من نفسي جدا وانا بقليه عشان يطلع مظبوط معايا. انا ممكن اقليه على كده، ولكن انا لازم اسيبه في الفريزر زي ما قايله لك النص ساعه ديت، علشان ما يتهرش مني او البقسماط تتفرفط مني في الزيت. طبعا حطيت الزيت على النار، وطبعا قاعد معايا في الفريزر نص ساعه. هوريكي ماسك نفسه ازاي، وحطيها في الزيت ولا يهمك، وما تخافيش وما تقلقيش. وخدي بالك ان هو في نار متوسطه، يعني لا عاليه قوي ولا واطيه قوي. والمخ يا دوبك بس اللون يتغير وتطلعيه عامل زي الجمبري، ما بياخدش وقت خالص في القليه. اول ما يغير اللون طلعي على طول المخ من الزيت. الزيت هنا بيبقى متوسط، يعني مش فوق اللي هي المخ، لا، بيبقى بس طبقه الزيت من تحت، يعني ما تكتريش الزيت قوي. بس شوفوا التحمير معايا لونه ذهبي وحلو ازاي، والقطعه ماسكه نفسها. اهم حاجه ماشيه بالخطوات صح، هتطلع معاكي الحاجه صح. المخ ما بيتغسلش، هاكد عليكي تاني، هي السليق بتاعه اللي بيشيل الزفاره بتاعته بالتوابل بالخل. فالمخ هنا والله العظيم كان طعمه رائع. خلاص خلص معايا، وهبتدي اطلعه وهنزل بالجزء التاني من المخ. وكده المخ خلص معايا. وجربي الطريقه دي، والتوابل بتاعته سهله خالص، وما تكتريش في التوابل بتاعته عشان ما تضيعيش طعم المخ بالتوابل الكتير. كده خلص معايا، وتعالوا نرصه في الطبق وناكل احلى مخ بانيه. زي ما انتوا شايفين معايا القطع كبيره ازاي ونضيف، وانت اللي عاملاه بايدك وفي البيت، وطبعا غير بره خالص. طبعا بيعملوا عجين وزي عجينه القرنبيط، وبيحطوا في القطع عجين. لكن انا هنا مقطعاه كبير، وهوريك القطعه بعد ما اقطعها عامله ازاي، وكبيره قوي، والمخ ظاهر وباين، وبتعرفي تاكليه غير اكل الشارع. بصوا القطعه عامله معايا ازاي. يا ريت تجربيها بالطريقه دي وهتعجبك قوي. واهم حاجه ما تكتريش في التوابل. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتفعلوا الجرس، وتستنوني في فيديوهات جديده. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.